سلام لي شيف، معكم أسيا مشار من جروب سافيري غورمانديز. هذه الغريبة الثانية، هي غريبة اقتصادية بلوز افيلي. بالنسبة للغوصات عندنا 4 البيضات، 2 كاملين و2 اصفار ديال البيض. اما دوك 2 البيض ديال البيض هما اللي غنزينو بهم الحلوى ديالنا. كاسونس ديال الزيت، 2 كيسان ديال سنيده، كاس ديال العنبه باش كنعبرو. عندنا ربعة الزبده، هنا المارغرين لا بريري بصح حاجه مذاق ديالها غزال، 3 د الخمايه، 120 غرام ديال اللوز مطحون، ملعقه صغيره ديال روح ديال الحامض، وعندنا 100 غرام ديال الزبيب مطحون، وعندنا نص كاس ديال الفيرميسيل كنخليوه للاخر. من الاحسن يبقى الكاس ديال فيرميسيل، نص كاس ديال فيرميسيل يبقى هو الاخر. بالنسبه للطريقه، طريقه عاديه، كنديروا 4 البيضات نضربوهم مع سنيده، كنزيدوا عليهم الزبده، كنعاودو نزيدو الزيت صافي، ما تبقى من المقادير صافي كنزيدو الطحين على حسب الخليط. نديروهم على شكل غريبه صغيره، حيت هنا عندنا 3 د الخمير، يعني من الافضل نديروا الكويرات يكونوا صغار. كنفندوا الوجه ديالهم ديال البيض ديال البيض. هنا دوك 2 بيض ديال البيض نسمتهم بلاهم ديال الحامض، ودرت فيها حتى هي واحد 4 معالق ديال لاغوم ديال الحامض. صافي كنفندها في البيض ديال البيض، نغمدها في هذا في اللوز افيلي صافي كنحطوها. بالنسبه للطياب عادي، يعني ماشي يعني طياب عادي، يعني الطيب من التحت ومن بعد كنطيبوها من الفوق. الغريبه الثانيه فهي غريبه ديال البهله بالفيرميسيل. بالنسبه للغوصات عندنا معكم دائما اسيا من جروب سافيري غورمانديز. بالنسبه للبهله بالفيرميسيل عندنا 4 ديال الزبده سبيسيال، 2 كيسان ديال الزيت، عندنا 200 غرام ديال سكر كلاصي اولا سنيده، وعندنا كاس ديال الكوك مطحون، عندنا 100 غرام ديال البراليني، وعندنا 5 دراهم تقريبا ديال الفيرميسيل كنخليوها هي الاخير، وعندنا 4 الخماير، من 4 الخماير حتى ل 5 الخماير. تقريبا انا كندير 4 ونص ديال الخمير ساشيات دوك الحمرين فاني ديال الزا. وعندنا الطحين الكافي. بالنسبه للجنجلان عندنا زلافه ديال الزنجلان محمر غير شويه، ما كنحمروه هكذا في البوطه صافي. وبالنسبه للطحين الكافي، يعني كيلو، من كيلو لا روب حتى الكيلو ربع على حسب الطحين واش كيشرب ولا صافي. والخمير انا الخمير 4 الخماير حتى ل4، تقريبا 4 الخماير ونص تقريبا ديال خميره 4 ساشيات ونص اللي درت صافي. والفيرميسيل دائما كنخليوه الاخر صافي، كندخلوها للفران سخون. كطيب طياب البهله، راكم عارفين تبارك الله البنات، يعني تشعلوا عليه، تحطوا ليها الوجه ديالها يكون هو الاول على العافيه حتى تفركع، من بعد عاد تكملوا ليها الطياب ديالها من التحت بالصحه والراحه. بالنسبه للكاطو، هذا الكاطو ديال باتمان، عندنا لاغوسات. عندنا بالنسبه لاجينواز، هنا درت جينواز كبيره 60 على 40، عندنا فيها 6 البيضات كبار مطربين مزيان مع 220 غرام ديال سنيده، ومعاهم حتى كيطربوا مزيان كنزيدوا بودر فاني، واحد تقريبا شي 4 معالق ديال بودر فاني حتى كيضاعف الحجم ديالهم. بعد كنضيفوا 240 غرام ديال الطحين. هنا مولاتها بغات لا جينواز تكون عاليه وبغاتها 2 طبقات. هنا زدت خميره، كتعجبهمش لا جينواز العاديه، المهم زدت خميره باش تجي عاليه، قالت لك بغاتها مفشفشه منفوخه وهذا. المهم غزت فيها خماره ديال الحلوه صافي، وايطاليتها في لا بلاك 60 على 40.
ديماريت الفرن هو الاول كيسخن. من بعد تنغحت داك لا جينواز تنغحت على لا بلاك كبيره فوق من بابي سيلفيريزي ودخلتها الفران مشعل الفوق والتحت ميم با ما بين 7 دقائق حتى 10 دقائق ما واصلاش كاع على حسب الفران ديال كل وحده فيكم. صافي كنطفيو كنخليوها تبرد اباخ. كنوجدو السيرو. عندنا 2 كيسان ديال سنيده 4 الكيسان ديال الماء ولاغوم ديال الفاني كنخليهم غير يطبخوا شويه على البوطه غير يغلى داك السيرو صافي كنطفيو عليه كنخليه يبرد كنسبقوه دائما هو الاول. بالنسبه للكروكون عندنا 200 غرام ديال اللوز وعندنا اللوز محمر مع براليني كنديرو براليني كناخدو 200 غرام ديال اللوز كنحمروه ومن بعد كنزيدو عليه القياس ديالو ديال السكر كلاصي وكنطحنوه حتى كيولي براليني مزيان صافي. والفوتين عندنا 150 غرام ديال الفوتين وعندنا 250 غرام ديال الشوكولا ريش حتى ندوبو داك كناخدو لافيتين كنهرسو هكا بيدينا من بعد كنزيدو داك البراليني من بعد كنزيدو شوكولا ريش صافي وكنصايبو الكروكون. كنقطعو لا جينواز ديالنا. هنا درت 2 طبقات كل كادر فيه 30 على 40 يعني جاني 2 جينواز. الاولى سقيتها درتها في الكادر سقيتها مزيان داك السيرو درت الكروكون درت الطبقه الاولى ديال الكروكون من بعد درت لاموس من بعد درت لا جينواز عاود سقيتها وعاود درت الكروكون وعاود درت لاموس. بالنسبه للطريقه ديال لاموس انا غنعطيها لكم في فيديو اخر. بالنسبه للاموس عندنا هاد لاموس كلاسيك غير هي شويه ريفيزيتي نقولوا ريفيزيتي حيت زدت فيها لا جيلاتين وزدت فيها الشوكولا ريش ولو براليني. بالنسبه للاموس دائما انا كناخذ القياس لي مثلا ديال لا كريم فريش وكندير ديالو دوبل شوكولا نوار يعني بحال دابا مثلا درت 2 كيسان ديال لا كريم فريش كنزيد عليهم 2 كيسان ديال مثلا 2 كيسان ديال لا كريم فريش عندنا كنديرو الدوبل ديالهم يعني بحال 125 غرام 125 غرام بحال نقولوا 250 غرام ديال الشوكولا نوار. وإلا كان شوكولا بلون دائما كنديرو فوا 3 يعني لا كريم فريش كنضربو فوا 3 شوكولا بلون الا كنا غنديروها بالشوكولا بلون. نجيكم لا روسيت الطريقه. بالنسبه للطريقه عندنا دوبل 2 كيسان ديال لا كريم فريش كنزيدو عليهم واحد 250 غرام ديال الشوكولا نوار حتى كتغلى ديك لا كريم فريش كتغلى المره الاولى وكنعاودو نحيدوها من الاورفو وكنعاودو نرجعوها المره الثانيه ونعاودو المره الثالثه يعني داك الكريم فريش بحال كتغلى لينا 3 فوا. عاد كنضيفوا ليها دوك 250 غرام ديال الشوكولا نوار وكنكونوا ديجا موجدين داك 3 الجيلاتينات كنخليهم في الماء بارد تنطابوا من بعد كنعصروهم وكنزيدوا على داك لا كريم فريش والشوكولا نوار وكنحركهم مزيان نحدهم باقيين سخان كنضيفوا عليهم داك الجيلاتين باش يذوب لينا اوف بطبيعه الحال. من بعد كنزيدوا عليهم كنخليوها تبرد مزيان وكنزيد عليهم واحد 500 غرام ديال لا كريم فريش كنطلعوها شونتيي وكنزيدوا عليها واحد جايه 70 غرام ديال براليني و70 غرام ديال شوكولا ريش باش كيعطي داك لوغو ديال فهمتي وتجي شويه لوغو ديالها زوين. هادشي علاش كنزيد انا هاد كنزيد البراليني وكنزيد بالنسبه للبراليني وبالنسبه للشوكولا ريش اختياري الا بغيتي تضيفوا على حسب لوغو بغيتوش تزيدوه ماشي مشكل واخا ما زدتوش. الاساس هو لا كريم فريش وشوكولا نوار ولا جيلاتين ولا شوكولا بلون ولا جيلاتين هادو هما اللي باينين هادو هما اللي اساسيين وديك لا كريم شونتيي ديك السيطون اللي طلعيه من بعد عاد كتضيفيه على لا موس ديالنا بعد ما كتكون بغدات صافي. وهادو هي لا موس باش خدمت. بالنسبه للمونتاج عندنا بالنسبه للمونتاج
انا قلت لكم الطريقه، يعني لا جينواز كروكون، لا موس جينواز نسقيوها عاود مره ثانيه كروكون، وكنسدو بلا موس. هنا درت هاد الصوره على حسب الاختيار ديال السيده، اختارت هاد الصوره هادي باتمان. بالنسبه للطريقه ديال المونتاج، هنا درت لا كريم، درت فيها الكولورون صافي، كولورون وداك زرق جاني بحال بلو سيل صافي، وايطاليته مزيان على الحلوه ديالي صافي. لصقت لا فوطو صافي، وبوشيت لعبت بالالوان. هنايا كاين لو جون، كاين لو بلو سيل، كاين لو بلو صافي، بوشيتو هكا على قدر المستطاع ديالي. وبصحه وراحه البنات، وسمحوا لي على الغطاخ خارج عن ارادتنا، خلاوها. بصحه وراحه البنات، وعيد مبارك سعيد.